الطيور والبساسة بالحر، وخاصة بالحواري تبلش ترى ما تلقى ماء، زفلت ورصيف. تذكرون سطيل العام حق الماء؟ هذا حق هالسنة إن شاء الله. في كل كبد رطبه أجر، ومثل ما قلنا ما ندري وش يدخلنا الجنة. يا حبايبنا مثل ما تشوفون تعبيه ماء وتكبس هذه فوق وتقلبه. بسم الله. وتقلبه تذيع، تجي العصيفيرات وتشرب، وكل ما نقص ذا ولا خلص وتعبيه. أنا ويت حتى نضمن إن هذول إن شاء الله يتابعن ودايم مليانات ماء، وزعتن على البنيات. هذه جوري، وهذه كادي، وهذه خزامة، وهذه مسك، كل واحدة تتابع سطيله، ويجي منها أحجام وأشكال وألوان. وين نلقاو؟ عند محلات الطيور.